Problème numéro 3. Un commerçant veut écouler son chemise démodée. Il réussit à en vendre 43 au prix initial. Il consent alors une remise de 1 dirham par chemise et en vend ainsi 17. Il liquide le reste à 1,5 dirham l'unité. Calculez le prix initial d'une chemise, sachant qu'il a encaissé en tout 1243 dirhams. هذه مسألة كتبان لكم فيها بزاف ديال المعطيات، ولكن إلا درتو ليها التحليل راه هي سهلة. Un commerçant veut écouler son chemise démodée بمعنى واحد التاجر بغى يخرج يكولي بغى يخرج son chemise، يعني شوميز هي قميجة 100 شوميز ديمودي. شنو هي ديمودي؟ يعني داز ليها، يعني ديمودات، يعني داز عليها التاريخ او ما بقاتش في لامود. il réussit à en vendre 43. هاد ان هادي تعود على ماذا؟ على لي شوميز كترومبلاسي، زعما الى il réussit à vendre 43 chemises au prix initial، بمعنى لقد نجح في بيع 43 شوميز بالثمن الاولي. هاد انيسيال زعما الثمن الاول، الثمن اللي كان دار في الاول. il consente alors une remise de 1 dirham. ومن بعد شنو دار؟ قرر انه يدير واحد لا روميز. لا روميز باللغه الفرنسيه هو تخفيض. روميز الا سمعتوها في اللغه الفرنسيه كتساوي ريدكسيون، كتساوي باللغه الفرنسيه عاوتاني كنقولوا ان غابي. الا سمعتوا هاد الكلمات غابي، ريدكسيون، روميز هو تخفيض. يعني مول المحل، يعني لو كوميرسون هذاك التاجر قرر يدير واحد لا روميز تخفيض ديال درهم على كل شوميز باغ شوميز اي اون فون انسي 17. اذا باع عاوتاني 17، ولكن منين نقص درهم il liquide le reste à 1,5 dirham l'unité. بمعنى هذاك الشيء اللي بقى له راه باع 43 حبه بلو بري انيسيال، يعني الثمن الاصلي او الثمن البدئي باش بدا، ومن بعد نقص درهم على هذاك الثمن الاصلي باع 17. لو غيست شنو هو لو غيست؟ راه عنده التوتال 100 شوميز اللي غادي اللي باع ديموداو، راه التوتال هو 100، راه باع 43 و17 هي 60. لو غيست اذا لو غيست بقات له 40. هذيك 40 باعها ب 1.5 درهم لونيتي. Calculez le prix initial d'une chemise, sachant qu'il a encaissé en tout 1243 dirhams. قال لك احسب ثمن الاصلي او الثمن البدئي لكل شميز، ساشون بالعلم انه دخل 1243 درهم. هاد 1243 درهم اللي دخل كامله راه فيه هذاك الشيء اللي دخل ديال 43 شميز وديال 17 وديال لو غيس اللي هي 40. اذا واش بغيتو نصحوا ولا تخدموا شي شويه؟ غادي نقولوا اون فا ديزيني اكس بور لو بري انيسيال دين شوميز، ليكون اكس هو الثمن الاولي ديال واحد لا شوميز اكس. هنا راه 100 شوميز يعني التوتال ديال لي شوميز اللي باع هذاك لو كوميرسون هذاك التاجر. il réussit à en vendre 43 زعما il a réussi à vendre 43 chemises le prix initial. إذن il a vendu 43 au prix initial. إذن l'encaissement il a encaissé combien؟ هذاك التاجر لو كوميرسون il a encaissé combien؟ راه باع 43 شوميز بلو بري انيسيال، وحنا مثلنا لو بري انيسيال اكس. اذا الى انكيسي 43 اكس، هي هذه مزيانه. ومن بعد il consent alors une remise de 1 dirham par chemise، دار تخفيض ديال واحد درهم par chemise et on vend 17. il vend 17 ولكن après remise، يعني حتى من بعد ما نقص درهم ابري روميز دو 1 درهم. ودابا شحال انكيسا؟ الى انكيسي كومبيان؟ هذيك لا روميز دو 1 درهم يعني التخفيض ديال درهم مناش؟ من الثمن الاصلي. الثمن الاصلي او الثمن الاولي هو اكس، اذا غادي نقصوا له اكس ناقص واحد.
شحال باع 17. اذا العدد ديال لي شوميز اللي باع في الثمن ناقص درهم. اذا 17 الى اونكيسي كومبيان 17 في اكس ناقص 1. ومن بعد الليكيد لو ريست شنو هو؟ لو ريست هو هذاك العدد الاجمالي ديال لي شوميز سون شوميز ناقص هذاك 43 اللي باع وهذيك 17. اذا لو ريست شنو هو 100 ناقص 60 اللي هي 40. ودابا باردون الليكيد يعني ليكيدا الباقي الليكيد لو ريست à 1,5 درهم. لو ريست شنو هو 100 توتال ناقص هذاك الشيء اللي باع قبل 43 زائد 17 اللي كتعطي لينا هادشي 100 ناقص 43 زائد 17 هي 60. اذا 40. اذا 40 شوميز. اذا 40 اللي بقات باعها ب 1.5. اذا 40 في 1.5 دراهم. ودابا عاد ندوزو المعلومه التاليه اللي هي لونكيسومون توتال، يعني شنو دخل اجماليا كلشي. الى انكيسي اون تو 1243 راه انكيسا 43 اكس وزاد انكيسا 17 في اكس ناقص 1 زائد عاوتاني 40 في 1.5 اللي هي كتساوي هاد 1243 درهم. اذا 43 اكس زائد 17 في اكس ناقص 1 زائد 40 في 1.5 كتساوي لينا 1243. اذا 43 اكس بلس 17 فاكتور اكس موان 1 بلس 40 فوا 1.5 كيساوي لينا هذاك الشيء اللي انكيسا اللي هو العدد 1243. كنظن بانكم فهمتوا مزيان. هادشي بقى ديروه في الوسخ غير بالعقل. اما في لا ريداكسيون غنوريكم كومون ريديجي. اذا اول حاجه شوا دو لانكوني غنقولوا سوا اكس لو بري انيسيال ديال شوميز ليكون اكس هو الثمن الاولي او الثمن البدئي لكل chemise. Il réussit à en vendre 43 au prix initial. Alors il a encaissé باع 43 بالثمن الاولي. اذا انكيسا يعني دخل انكيسا شحال 43 اكس. Il en vend ainsi 17 après remise de 1 dirham. Alors il a encaissé combien؟ باع عاوتاني 17 ولكن بعد ما خفض درهم. اذا باع 7. اذا هذاك الشيء اللي انكيسا هو 17 في اكس ناقص 1 يعني الثمن حيد منه 1 درهم. ومن بعد il liquide le reste à 1,5 درهم l'unité. alors il a encaissé شحال انكيسا العدد هذاك لو ريست اللي بقى له اللي هي 40. اذا 40 اولا بغيتي تكتب 100 ناقص 43 زائد 17 ولكن ديرها بين الاقواس. دير هكذا دير 100 ناقص 43 زائد 17 عاد هادشي كامل غتضربو في 1.5 هكذا. او دير مباشرة دير 40 في 1.5 حيت لو ريست اللي بقالو هي 40 شوميز. لا ميز اون ايكواسيون شنو هي لا ميز اون ايكواسيون؟ شنو دخل المدخول الاجمالي او الدخل الاجمالي هي 1243 هي 43 اكس زائد. اذا 43 لا ميز اون ايكواسيون 43 اكس بلس 17 فاكتور اكس موان 1 بلس 40 فوا 1.5 شحال كيساوي هادشي كامل؟ كيساوي 1243. ودابا ندوزو الحل ديال هاد المعادله. 43 x plus 17 فاكتور x moins 1 plus 40 fois 1,5. هنا عندنا اقواس خصنا نشرو. اذا 43 x plus 17 fois x هي 17 x 17 fois moins 1 هي moins 17 40 في 1,5 4 في 1.5 كتعطينا 6 مع هاد الصفر 60 كتساوي 1243 1243. عندنا 43 اكس بلس 17 اكس 43 زائد 17 50 60. اذا 60 اكس ناقص 17 زائد 60 شحال كتساوي
كتساوي 43. غنردوها للطرف الايمن، او غادي نرد لكم هذاك الشيء كامل هي باش ما تلفوش. 1243 هكذا. هاد ناقص 17 غتولي زائد 17، وهاد 60 غتولي ناقص 60. جيد. اذا 60 اكس شحال كتساوي؟ 1243 زائد 17 هي 1260. غنقصوا منها 60 كتعطيك 1200. اذا اكس شحال كيساوي؟ x مضروب في العدد 60. alors x égale 1200 sur 60. جيد. إذا x شحال كيساوي؟ معذرة. alors x égale 1200 sur 60 هي 20. إذا الثمن الأصلي le prix initial d'une chemise est 20 dirhams. دابا نديرو لا فيريفيكاسيون. لا فيريفيكاسيون اش غادي ديرو؟ غادي تعوضوا x في الطرف الايسر وتشوفوا في التالي واش تلقاو 1243. 43 في 20 راه نعوضوا x ب 20 زائد 17 في 20 ناقص 1 زائد 40 في 1.5. 43 في 20 جوج في 43 كتعطينا 86 مع 0 860. 20 ناقص 1 هي 19. اذا 17 في 19 زائد 60. راه شي وحدين راه ما كيعرفوش لما كيعطيو الاولويه. راه عندك 860 زائد 17 زائد في 19 راه كدير عمليه الضرب. 17 في 19 اللي كتعطيك 323. 860 زائد 323 زائد 60 كتعطيك في التالي 1243. اذا لقينا هذاك الشيء اللي اونكيسا اون تو. الى اونكيسي 1243. وهذا في التالي غتستنتج غتقول دونك لو بري انيسيال دين شوميز اي 20 درهم.